نعتذر. Break. شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وخير. بهذا الفيديو جبنا لكم هيك فكرة كلش حلوة شفناها وقلنا خلينا نجربها. راح تكون صوتي انا. Yes، راح الاسف انتم ما فاهمينها. طبعا تعرفون اني انا وايد احب اتكلم بال fashion وعندي تنسيقات وعندي وايد فيديوهات متكلمه بهذا الموضوع، لكن اليوم راح نسوي تنسيقات وراح تكون الشرح وكل شيء يكون بصوت زوجي. وراح اصمتهم. صراحة انا وايد متحمسة لان اريد اعرف شلون راح يشرح ويقول، يعني انت على اساس راح تجرب صوتي، اول شيء تغير صوتك تسوي صوتي وراح تشوفون بس يعني راح اسوي بيهم. اي okay، بس يعني ان شاء الله يعني تكون هيك تبيض الوجه لنا. لا لا، don't worry. Don't worry. Okay، انا ذهبت كذا قطعه نستقد، الله يعيننا من don't worry، هاي انا خايفة منها. المهم فانا نستقد كذا قطعه، جبت كذا قطعه وجهزتهم وهسه راح البسهم وقطعه قطعه وراح نشوف الشرح المفيد والجميل. انتظرونا انتظرونا، يلا خلينا نروح هسه. يلا طبعا بلشنا اول style. Okay، هنا لابسه جاكيت اتصور تمساح ولا حيه، ما ادري منين صيدتهم. طبعا هي دائما تروح الصيد، okay، وتجيب لنا حيايه وعقارب وتماسيح. طبعا يخبل كلش حلو، لابسه تحته اسود. زين هنا اي يخبل طبعا كلش حلو الجاكيت، انا حبيته هواية. زين جيوبه كلش حلو، هاي تقدرون تخلون بيه فلوسكم. Okay، كل ما تاخذين فلوس من زوجك عبيه هنا، يشيل طن فلوس. زين القولة كلش حلوة. طبعا اجت زوزو، هلو كافي، يلا زوزو بروحي. طبعا هذا ازرق فاتح وبي دوائر بيض، كلش حلو. بس هاي اتذكر هالفستان انا وين شايفه؟ ها هذا طبعا جايبته منه مخماس شكلها. طبعا هذا الحزام طويل كلش، اذا واحد اتاكم ولا هجم عليكم تقدرون تخنقونه بيه. زين كلش حلو، قولبي طويلة. يلا زوزو، شفناه زوزو، يلا روحي خلاص. ارداناتها طوالة، ادري خلاص دوختنا طبعا، يا رايحة يا جاية. عرفنا من انا بي دقمه يا معوده، صدق كذب شوي خف علينا. نعم نعم خلاص زوزو، الحكي اللي عندنا راح. وبي كسرات طبعا، نسينا بي كسرات من تحت، عرفنا. زين يخبل الفستان كلش حلو، وكل سوت لنا بشعرهم، يمكن اكو ذبان داير ما دايرة حتنش الذبان اتصور، هو هذا الموجود. اي يلا خلاص، هلو مع السلامة. طبعا هاي انا جيت متاخر، ايش دخلني انا هسه هنا؟ Okay طبعا هنا اجت هذا الجاكيت مالتي، اخذته زين شوي شققناه زين ونسقته كلش حلو، يخبل، it's oversize هو. Okay مع تنوره tiger. زين هذا ال tiger هي طبعا هم صايدته. يخبل كلش طويل حلو، مع trench shoes ابيض يخبل، تي شيرت كلش حلو وعريضه كلش حلوة. Okay يلا خلاص روحي روحي يلا. اي مو كلش لازقه بالكاميرا طبعا. اي طبعا كلش حلو، جيوبه كبار حلوة، طويل، تنوره. طبعا زوزو من تلزق بالكاميرا هاي هي، ما تقدر تقول لها. يلا bye bye. كتبوا لنا بالتعليقات اي style عجبكم. اجا ارسلان طبعا همه لازم يجي يعرض همه. ارسلاني يخبل، لابس هودي احمر، زين حاط عليها كلب حتى خاف واحد يهجم عليه يهد عليه كلب. طبعا هنا هذا الفستان منور ومضوي يخبل، زين كله ورود، وهي زوجتي الحلوة وردة. هلو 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 هلا بابا، هلا حبيبي، احبكم حياتي. بوس البابا، هلا هاي حياتي عمري. طبعا هنا الفستان كلش حلو، همه بيه حزام. طبعا احنا ليش نخلي الحزام؟ الحزام خاف واحد يهجم عليكم تخنقونه بيه، زين هم تقدرون تستخدمونه كسلاح. فستان طويل حلو، تقدرون تتمشون بيه على البحر. طبعا. هم عادي اذا تريدون تركضون ركض خفيف، يعني مو سباق، okay، لان عريض من تحت. هنا اجوا العصابة كلهم، ايان وارسلان وامهم. طبعا انا هذا حبيته لان كلش الوانه حلوة متناسقه، لون ابيض مع تنوره ازرق فاتح وبيها نقاط ابيض، يخبل يخبل، كلش حلو. راح ننتظر هنا. الله الله، اسم الله، طقيناها بعين، عين الحسود بيها عود. منورة، هلو. كلش حلو فستان احمر، هذا تقدرون تلبسونه بالطلعات، عيد الحب، يلوق على كل شيء طبعا. وهسه بعد ما خلصنا ال fashion خلينا ناكل هذا الاكل. يا سلام، هاي طبعا بطاطا سلقناها وبعدين هيك سويناها، خليناها بالفرن، وعندنا هذا اللحم. Is this chicken over there, the small one? ذمتك ماما هاي chicken؟ هاي كل هذا chicken؟ لحم ماما، لحم. وصلنا احنا وياكم لنهاية هذا ال vlog، ان شاء الله عجبتكم الفكرة. وشنو التعليقات الجهنمية اللي سويتها؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ موتتني من الضحك. انا هيك يعني، انا هيك، الله يسامحك. بعد انت منو قال لك خليتيني انا اعلق؟ يعني ابغى شغلات cute، يعني شغلات قوية، صدمتنا. لا، صمتك صمت. ولا تنسون حبايبي انكم تشتركون بقناتنا، share and like و like، ونشوفكم على خير بفيديوهات. صبحون على خير. راح صبحون على خير، كلش نعسانين، تعبنا اليوم، تعبنا. يلا bye bye. نشتغل؟ ايه مشتغل هاي كل الفترة. ايه كلها. وصلنا حبايبي انا واحنا، لا وصلنا حبايبي، لا كاميرا مو فوق، okay؟ على هاي نعم. شو اقول انا؟ لا صور. طبعا اجى عيان وهو امه لابس جاكيت، هذا شو اسمه؟ هذا شو اسمه لابسه؟ شو يسموه؟ Which one? الوحش هذا التيشيرت. Oh, that's from Fortnite. Fortnite? Yeah, that's from Fortnite. That's a skin from Fortnite. Okay, هذا skin for Fortnite طبعا لابس، okay. Yeah طبعا دقت جوجل، جوجل جوجل stop جوجل، صار ساعتين حاطين لحم، بعدنا احنا متنمين جوع، okay، وبعدها هي شو نسوي؟ يلا خلصينا، ما يخالف. المعلق طبعا ضاج لان جوجل قاعد تنبهنا اللحم راح يحترق. طوبات حمر شنو؟ لا طوبات sorry، عيوني ما لابس المناظر. هذا حزام، ها اذا تريد تخنقون واحد انتم قاعد تركضون طبعا تجرونه من رقبته وتخنقوه اذا واحد هجم عليكم. طبعا هاي الدوائر، دوائر بيضاء، والفستان برقبه طبعا كلش حلو انيق، okay، طويل، دقام. ليش ما مدقمه الدقمه؟